الذلة والعبودية يبقى كلام حلو قوي، إنما الإجابة لا. إن عملت حظك من الدعاء الإجابة تبقى أنت البعيد أحمق. إما الحظ من الدعاء إيه؟ العبادة والذلة لله، العبادة والذلة لله، لأنك أنت لا تدعو إلا إذا اعتقدت أن أسبابك كبشر لا تقوى على هذه، ولذلك سألت من يقدر عليها وسألت من يملكها. ولذلك يقول الله في الحديث القدسي: من شغله ذكري عن مسألتي أعطيته أضعاف ما أعطي السائلين. أعطيته أضعاف ما أعطي السائلين. وعلم بما علم به عائشة أم المؤمنين أنها إذا صادفت ليلة القدر سألت رسول الله، لم تدع الأمر لنفسها لأن مقاييسها في الخير دون مقاييسه صلى الله عليه وسلم، فحبت تتعلم عشان تنتهز الفرصة بشيء نافع. قالت له: إذا أدركتني هذه الليلة بماذا أدعو؟ انظروا إلى الدعوة. اللهم إنك إيه؟ تحب العفو فاعف عني. مفيش جمال أحسن من العفو، مفيش خير أحسن من الإيه؟ من العفو. مش أقول اديني دي واديني دي واديني دي واديني دي، أقول له بقى هو دي: ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالإيه؟ بالخير وكان الإنسان إيه؟ وكان الإنسان عجولا. إذا فالذي يقدح في هذه القضية: وإذا سألك عبادي عني فإني إيه؟ قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. كل واحد يقول: يا ما دعيت ربنا في أشياء، نقول له: يا أهبله من الخير لك أنك لا تجاب. وبعد ذلك يترك الحق لقضايا الوجود السائدة في المجتمع أن يجيبك إلى شيء ثم يتبين لك منه الشر، لتعلم أن قبض إجابتك عنك كان هو عين الخير. نعم، لازم يديك كده عينه. يبقى إذن ولذلك الدعاء له شروط كمان. يدعو أحدكم بكذا ويدعو كذا، ومطعمه من حرام، مشربه من حرام، وملبسه من حرام، أن يستجاب له. الجهاز الداعي جهاز بايظ، جهاز الداعي جهاز بايظ. إذن فعدم الإجابات إما لأن جهاز الدعوة جهاز بايظ، وإما لأنك دعوت بشيء فعلمت الخير فيه فلا يريد الله أن يسير على وفق حمقك، ولكنه يأخذ بيدك إلى مجال حكمته ويمنع عنك ذلك. وهو شيء آخر قد يحجب عنك الدعاء الإجابة، لأنه إن أعطاك ما تحب فقد أعطاك في خير الفانية، وهو يحبك فيبقي لك الإجابة إلى خير الباقية. دي ارتقاءات يعطيك إلى خير الإيه؟ إلى خير الباقية. وبقى ارتقاءات أخرى، إن ما دام الدعاء كده ذلة ومناجاة لله وخضوع. أنا أريد أن أسألكم: لو أنك جالس وبعد ذلك رأيت بالباب طارق دائما يأتي ليلح في سؤال، فساعة لا تحبه تقول للتابع عندك: اعطيه خليه يمشي بعيد عني. وواحد تاني تقول له: ليه؟ وعايز دي ليه؟ وتروح مش عارف ايه وايه إذن فالمسألة أن الله سبحانه وتعالى جاء في الحديث أنه إذا سأل عبد ربه مسألة يقول الحق سبحانه وتعالى: يا جبريل أعطه مسألته فإني لا أحب أن أسمع صوته، سد حقه عنه. والتاني يقول له: لا، ما تسيبه، ما تدلوش دي، خليه كده، خليه ينغم وياي، فأنا أحب دعاءه، فأنا أحب دعاء، لأن الإنسان مرتبط بمسائل وبيحبه. يوم ما دام ما جاتش يقول له: يا رب، يا رب، يا رب، دي بقى يطرب منها الحق، يطرب منها الحق. يقول ايه؟ من عبادي من احب دعاءهم فانا ابتليهم ليقولوا يا رب.
برضه لما يقضي له الحاجه بتاعته يمكن يسكت، لكن لما الحاجه بتاعته هتقعد هيتن يقول ايه؟ يا رب اعطيني، يا رب اعطيني. يا جبريل ما تديهالوش دلوقتي دي، خليه كده يقعد خليه يقعد ينغم في الكون يا رب، دي خليه ينغم في الكون يا رب يا رب. يقوم الانسان المؤمن بقى ما يجعلش حظه من الدعاء ان يجاب، انما حظه من الدعاء ما قاله الحق. قل ما يعبأ بكم ايه؟ ربي لولا دعاؤكم. معنى الربوبيه والمربوبيه انك انت تفضل تقول له يا رب اديني، يا رب اديني، يا رب اديني. وديا انا ضربت لها مثل ولله المثل الاعلى. قديما قلت ان الانسان اذا كان له ابن مثلا ويعطي له مصروفه كل شهر، خلاص خد حظه من ايه؟ من ابوه. يمكن ما يحرص على انه يشوف ابوه الا كل ايه؟ لكن بقى تعالى كده خليه يديله مصروفه كل يوم، وابوه يتاخر شويه، الواد يمشي على الباب ويتنحنح ويروح وابوه ازاي مش عارف يقوم ربطه بالحاجه عنده امتداد لانسه بصوته، امتداد لانسه بايه؟ بصوته. واذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوه الداعي اذا دعان فليستجيبوا لي إن أرادوا أن أجيبهم بأي لون من ألوان الجواب التي قلناها فليستجيبوا لي. حين يستجيبوا لله سبحانه وتعالى فيما دعاهم إليه، أنت الله دعاك استجب له حتى تكون أهل أنك إذا دعوته، وإذا ما دعاك ربك فاستجبت له قنعت بما يجريه عليك دون ما تقترحه عليه. كل حاجة تبقى حلوة، كل حاجة ايه؟ ودي السبب في انه بيقول من شغله ايه؟ ذكري عن مسألتي اعطيته اضعاف ما اعطي الايه؟ هو سيدنا ابراهيم حين القي في النار ماذا حدث؟ قال له ألك حاجة؟ لم ينفي ان له حاجة. ما فيش استكبار على البلوى، ما فيش استكبار على البلوى. قال له أما إليك فلا. لي حاجة لي حاجة صحيح، لي حاجة إنما مش ليك أنت. ليه؟ لأنه يعلم جيدا أن نجاته من نار مطبوعة على أن تحرق وألقي فيها عملية ليس لخلق أن يحجب ناموس النار عن الإحراق إلا من خلق النار. يبقى دي حكمة في الدعاء. قال له أما إليك فلا. لجبريل قال له أما إليك فلا. بيقول له جبريل بيقول له ألك حاجة؟ قال له أما إليك. يبقى ليه حاجة ولا ماليش؟ لا. ليه ما استكبرش على الابتلاء؟ لأن صحيح الله يبتلي إنما مش عايز الإنسان يبتلي. لما الإمام علي حين دخل عليه إنسان يعوده وهو مريض فوجده يتأوه، قال له أتتأوه وأنت أبو الحسن؟ قال أنا لا أشجع على الله، أنا هعمل فتوة عليه، هو عايزني أقول لازم أقول أنا لا أشجع على الله. وإلا هات إنسان كده ويريد أن يختبرك كده ويمسك إيدك وعايز يبين لك إنه